ايوا سيدي، واخيرا درت اخيرا اخت ديال القرطاسيه، حطت البيضه الثانيه، وعلى الله ان شاء الله يكونوا هاد البيضات عامرين. انا اللهم بارك. هذا راه واخا هاد البيض قارق عليه، راه ماشي البيض ديالي، واخا هكاك مكلف بالمهمه ديال التحضير. وحتى هو الذكر هذا سبحان الله ما بغيت تراهم مع حتى شي نتوه من غير هاد النتوه هادي. واخا هاد النتوه مجوجه بجوج الكره تراهم ما تبان. صراحه هاد الحمامه هادي طيحتها الاخوان، راه ما كانتش هيدا، كانت كتنفخ بحال ديك النتوه النفاخ، حيتاش الام ديالها ديك النتوه النفاخ. غير حطوا البيض عندك وهادي طيحوا، ما بقاوش كينفخوا كما كانوا في الاول.